السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم دالي كوك سون غلوتين. اليوم جيت جبت لكم اون ريسيت بلي ليغوم كما راكم تشوفوا. اون ريسيت سهله فيها كامل لي ليغوم، فيها طوماطيش، زروديه، ديفيرون ليغوم. لي ليغوم كامل اللي عندكم حبيتو ديروهم في الدار. فوالا كما راكم تشوفوا هنايا عندي شويه لي سكالوب، مي هادشي فاكولتاتيف، حبيتو ديرو حبيتو ما ديروه. دوك انايا ندوز معكم في طريقه التحضير. عندنا هنايا لي ليغوم تاعنا نقطعوهم كامل مربعات صغار دي كوب. دوك انا هنايا حنتبل الخضره تاعي. عندي فلفل عكري، فلفل ابيض، كزبر مرحي وملح. نديرهم شويه ما. فوالا زدت لهم شويه ما وحنمرق كامل الخضره تاعي. انا هنايا مرقت كامل الخضره تاعي، نديرها في الفوق 45 دقيقه لو طون يطيبوا لنا كامل بيان ونولي لكم. فوالا هذا هو الشكل تاع السنيوه تاعي بعد ما خرجتها من الفوق. ان شاء الله لا غيسيت تاع اليوم تكون عجبتكم. ديروا ابوني ولايك باش يلحقوكم كامل لي غيسيت. انا نقول لكم في لا غيسيت الجايه ان شاء الله مع لاشين ديالكم دالي كوك سون غلوتين.